بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا
يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا. يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا. يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا. يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا. يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم
ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور، والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك، وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور، والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك، وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور، والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك، وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور، والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك، وأن يبعث من في القبور. اللهم
ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور
نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير
الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا
كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم